السلام عليكم، شلونكم؟ شخباركم؟ يا ربي بخير وصحة وعافية. هنا أنا سويت العشاء بيتزا، سويت هذا الشكل، ما شاء الله شكلهم يجنن. بالبداية عندي العجينة طحين صفر وزيت وخمرة وملح ومي دافي، أعجنها، أخليها تخمر. ورا ما تخمر أبدي أقطع بيها. هنا أنا خمرت عندي العجينة، قطعتها بالصينية هالشكل. راح أفرد العجينة وأخلي الصلصة. الصلصة هي عندي كاتشب ومعجون وفلفل أسود وملح وشوية مي. خليت الصلصة على العجينة وخليت الخضروات واللحم والزيتون والجبن. هنا أنا عندي هاي الصينية كملت، ما شاء الله شكلهم يخبل وكلش طيبة كان طعمها. وهاي سويت الثانية، هذيك الصينية راح أخليها بالفرن. وهنا أنا سويت الثانية، هم خليت لها نفس الخضروات ولحم وجبن، وراح أدخلها الفرن. وهذا كان شكلهم ما شاء الله يشهي، كلش طيبة. صارت شوية ثخينة لأن احنا حبيناها ثخينة، كل مرة أسويها خفيفة. صارت نفس مالت المطاعم بالضبط، شكلها يجنن، طعمها كلش طيب. وراح أسوي الثانية هم أدخلها للفرن. وهذا كان شكلها يخبل. واللي يشاهد الفيديو لهنا وصل بالفيديو يخلينا لايك ويشترك بقناتي، وأني ممنونة منكم. وهاي البيتزا الأخيرة، ولهنا فيديونا ينتهي، ومع السلامة.